الا من اتى بقلب سليم ده منو؟ انا بجي بقلبي بس يا زول. استنفر شنو يا زول؟ انا مواطن يا زول، نستنفر شنو؟ البلد ده كله حكومة اهو، بلد ده ما في مواطنين. ما تقعد تشبكني لك استنفر استنفر يا زول. انا صغير ذاته على الحاجات ده، الاستنفار والحاجات ده بدور زول بالغ وراشد ولا حاجات ده. انا بستنفر ده ليه اصلا؟ ليه نستنفر؟ انا زول مواطن يا زول، انا زول مواطن يا زول. ما في زول يجي يكتب لي انت جيش ولا مشترك ولا دعم سريع. انا برا القانون، انا ما زول قانون، انا زول مواطن يا زول. انا زول مواطن، ما عندي علاقة بالهروب والحاجات دي. انا لو علي انا بكره ده يا رب يوقفوا الحرب. انتوا تعرفوا، انتوا قاعدين تشاكلوا لكن ما عارفين القاعدين يعانوا منو يا زول. يعني اي زول قال لكم اي زول قاعد يعمل ميديا معناته الا يكون عسكري، يعني الا نكون عسكري يعني. والدنيا حلوة، انا نم نموت ليه؟ الدنيا اللي لقيت منه شنو يعني نم نموت؟ اتزوجت انا شميت خمرة جنى 200. وبعدين انتوا دقيقة، انتوا بلد ده انا خليته سليم، مسكتوه برجلتوه، يعني دايرين انا نقاتل نموت. يعني دايرين انتوا بس دايرين يمسكوني في عربية يقول لي قول بي دول، نقول با دول، وزخرت نزخرت دول. انا كمان حاجات زي دي زي وقت الخوف ده والله كان قول لي زخرت نزخرت عادي. عشان كده هوي ما يزول بشاكل يا زول. انا الناس مسالمين، الناس مسالمين، لا ناس مشاكل، وربنا يبعدنا من الفتن. وانا انسان مواطن زيه وزي اي زول، ولا عندي علاقة بالعسكريه نهائي. سلا ده انا بخاف منه، وده زمان انا قاعد في السودان نخاف من الاسلحة، فما بالك انا بعد جيت هنا بقيت وتميكي، بقيت cute. انا الاصوات العالية بوري بتاعت عربية بخوفني. تقول لي امشي السلاح يا زول، احترم نفسك يا زول واقعد في ال live ده محترم. يعني انا ما اعرف دايما ليه انا بس الناس بكتبوا لي استنفر دول، يعني استنفر دول اهلك بموتوا دول. ليه تيك توكراتيه الباقية دي ما تم تقول لهم انتوا انا ما وتميكي؟ لا انا ما سمح، انا شكلي ده ما شكل زول حلو. ها انت ما سمعت عمك ده قال دايرين الناس شينين يقعدوا في الارتكازات؟ شكلي ده حلو، شكلي ده ما شكل ارتكازات وسلاحات وحاجات ده. انا زول مواطن، يعني زول حلو. انا ما بقبلوني لانه بقول لك cute انت وتميكي، ما بقبلوني ذاته اصلا. فعشان كده خلونا هنا مواطنين. انا لا ادي للحرب والله، لا للحرب، لا للحرب. بكره ده قال اطلع اعملوا فيديوهات لا للحرب، انا تلقاني اول زول. يا زول انت بتعرف للحرب شنو؟ الناس اللي بدوا للحرب وبقول لك يموتوا ديل كلهم يا اخوي اهلهم برا، اهلهم مرتاحين، ما انهم زول هناك جيعان، ما انهم زول هناك تعبان. فما بالك في ناس في السودان ما انهم اولاد مغتربين. انت ركز في الحاجة دي، خد نقطة سطر جديد. ما عندهم اولاد مغتربين، ما عندهم زول ذاته برا عشان يرسل لهم حق لقمة ايش. مع البلد الهسي كله بقى حرب وناس تجار ازمات. ناس باكلوا من وين؟ انتوا دميركم وين؟ انتوا دميركم ما صاحي؟ ها؟ تقال الحياة ده بس انت تملى بطنك، تملى بطنك انت وتنسى اللي حواليك. ما هو ده عشان كده الحرب قام، عشان انتوا جبانين. انا هنا شعب جبان اصلا، شعب جبان وشعب اناني. الاناني اكعب من الحرب. انت اي زول بدي للحرب زول اناني جبان. انا اشوفه زول اناني وجبان بس.